مخيف وخطير جدا. كارثة بوهران، حجز لحوم فاسدة في وضع صحي لا وصف له. تابع القضية الأخطر في وهران. شوفوا شوفوا اش كانوا يبيعوا لعباد الله. شوفوا، حسبونا الله ونعم الوكيل فيهم. خلوت خلوت، شو شو هذيك زيتون معفن. ها هو لا ريحه كارثه. المهم ريحه كارثه. شبي نهضر لكم، شبي نقول لكم، ربي وكيلهم. يا لطيف يا لطيف يا لطيف. colorant اللي يخدموا بهم، يدمر لك الشحم واللحم خانز، يدير لك colorant مع الثوم مع البصل ويبدا يدمر لك مرقاز. شوف colorant alimentaire في اللحم، هذه كاع ما كايناش، مازال ما شفتهاش انا كاع. اللحم يجي احمر d'origine. شوفوا اللحوم كي دايرة. الدبان راه ميت هنا، الدود. دوك نطلع ميكروسكوب، ها ولا ها ولا الدود. دوك نطلع ميكروسكوب ويشوفوا. السلام عليكم، كالعادة معكم لجنة الصحة النظافة وحماية البيئة لبلديه وهران، مصالح امن ولاية وهران، الشرطة العامة لامن ولاية وهران، الامن الحضاري الرابع. راهم جايين الشرطة العلمية، بيطريه المصالح الفلاحية لدائره وهران، ضابط حماية مدنيه، طبيبه مفتشه. راه معنا مديرية السياحة parce que غادي نديروا contrôle، c'est اعوان تاع qualité محلفين، مديرية التجاره، صندوق الضمان الاجتماعي، ال quatrième mois c'est bon، سيد مندوب الماليه، النائب تاعي بالبشير وليد، وعضو مجلس الشعبي البلدي بالبشير نور الدين، وصندوق الضمان الاجتماعي. المهم اللي ما قلتهمش يسمحوا لي، واللي قلت لهم الله يعطيهم الصحة راه معاونينا. Bon، في هذا الفيديو غادي ندير نداء الى السيد رئيس الجمهوريه، الى السيد والي ولاية وهران، الى السيد رئيس الجمهوريه. راكم دايرين ثقة في ناس راهم خادعين الثقة تاعنا وتاعكم وتاع الشعب. Donc رئيس الجمهورية راه يدير le maximum تاعه باش يوفر لحوم باسعار منخفضة للمواطن خلال رمضان. جينا un dépôt ويسيرها واحد الخاص، dépôt تاع اللحم ومدعم. كارثه، jamais شفت في حياتي كارثه. حسبنا الله ونعم الوكيل. يخدموا الوسخ، ما ينقوش، ما ينقوه، ما يديروا والو. شوف الصدا، الوسخ، الخنز. سمعوا لي قلعت les gants parce que توسخوا لي بزاف، donc ما عادش نتوشي. هنا قال لك هنا يطبخوا اللحم وكاع باش يديروا كاشير. المهم كارثه، شنو نقول لكم، حسبنا الله ونعم الوكيل فيهم. شوف سيد والي ولاية وهران، سيد رئيس الجمهوريه، كنت دايرين ثقة في ناس باش يحافظوا على المواطن، ما راهمش يحافظوا على المواطن، يقتلوا في المواطن. هنا لما يكونوش ماتوا عندها شحال من واحد. نطلبوا فتح تحقيق. راه صاير قال مجلس القضاء، سيد وكيل الجمهورية هذا محكمة المراسله راه معلموه، راه قال لهم باش تاخذوا الاجراءات. شوفوا مركز وين بريباروه. سمحوا لي نقال عليكم ما تشش بيدي parce que راش. شوف شوفوا اللحم وين بريباروه يا عباد الله.